السلام عليكم، تحية طيبة مجددة لكم أحبابي في حلقة جديدة. أفضل فكرة لرسم الجبال بطريقة احترافية وبالخطوات. سنكتشف في هذا الفيديو أسرار وتقنيات جديدة، فسواء كنتم مبتدئين أو رسامين محترفين فهذا الفيديو مهم وستستفيدون منه استفادة كبيرة. المهم تابعوا الفيديو إلى الأخير وما تفوتوا حتى شي لقطة باش تاخذوا أهم ما في هذه الخطوات في هذا المنظر الطبيعي. في البداية رسم لون السماء، ولاحظوا اللون الأزرق ودرجة اللون الأزرق تيركواز خفيف بنكهة الأزرق. درت الأزرق وشيء من الأخضر خفيف والأبيض عطاني هاد الدرجة. غنحاول ندرج اللون من الفوق ومن التحت، نفس الطريقة اللي غنستعمل في تدرج اللون بالنسبة للون الأزرق من الفوق ومن التحت، لأن هذا المنظر غادي يعطيني انعكاس في المياه، انعكاس جبال في المياه. ولاحظوا كيفاش اللون غادي وكنخفف فيه، غادي نضيف الأبيض باش نخفف اللون ويجي التدرج من التحت إلى الفوق ومن الفوق إلى التحت، وغيلتقيو اللونين وسط اللوحة باش تكون تما نقطة تلاقي اللونين هي اللي غتكون نقطة الانعكاس. نضيف اللون الأزرق الفوق باش يبان التدرج قوي وواضح، لأن خط الأفق عندي كيف ما غتشوفوا من بعد خاصو يكون اللون فاتح. الآن ضفت اللون الأبيض، لاحظوا كيفاش اللون الأبيض غنبدا نفتح فيه طبقة ديال اللون التيركواز بالفرشاة العريضة. لاحظوا طبقة، نعاود نكرر العملية ديال طلاء اللون الابيض والفوق والتحت باش تبان التدرج اللوني الفوق ويبان التدرج اللوني لتحت. هاد العمليه ديال التكرار غادا تبين ليا اللون فاتح ويبان تيركواز متدرج شيئا فشيئا، لان عمليه تكرار اللون كما قلت بانها كتقوي اي لون درجه اللون في المنظر الطبيعي. ولاحظوا شحال من عمليه ديال تكرار اللون الابيض حتى يندمج اللون التيركواز مع الابيض في المنظر. الان غادي نخطط المنظر ديال الجبال، ولاحظوا الجبال راه غادا تشد ليا المنظر كامل تقريبا، شاده تقريبا مساحه ديال اللوحه كلها اللي قياسها 55 سنتيمتر على 35 سنتيمتر. عمليه التخطيط ما غاداش تكلفني بزاف في هذا المنظر. ولاحظوا كيفاش غادي نخطط انطلاقا من خطوط العرض من الزوايا ديال اللوحة الى اقصى الزوايا تقريبا في خط افقي. غادا تشد ليا نص اللوحة وغتكون جبال فقط، جبال معشوشبة فيها مروج وجبال فيها ثلوج. لاحظوا العملية ديال التخطيط بكل سهولة، ما عنديش مثلا تفاصيل ديال الابعاد مشعبة وفيها صعوبة. الان غندير اللون الابيض مباشرة فوق خط الافق وكيمشي على امتداد القمة ديال الجبال الفوق مباشرة. الخطوط الاولى اللي خططت في المنظر هي خط الافق مباشرة، وكما قلت خط الافق هو نقطة التقاء السماء مع الارض. بالنسبة للمنظر ديالنا هو امتداد اللون الابيض اللي كتشوفوا الان، هذه كلها كتسمى خط الافق. هذا اللون الابيض اللي غادي يفتح اللون التيركواز غنضيفه، وللتذكير الصباغه يعني دمجها بشيء من الماء باش تعطيني الليونه ويتدمج حتى اللون الابيض مع التيركواز، يبان تدرج مع اللون اللي الفوق ازرق، وبالتالي غنحصل على واحد تدرج لوني رائع غيعطي لي الجبال وضوح، وغتبان الجبال من بعد غتشوفوا العمليه ديال الطلاء. ثم ندمج بالفرشاة العريضه اللون الابيض مع التيركواز ونعاود نكرر عمليه الادماج حتى يذوبوا اللونين ويبان التدرج اللوني. الان غادي ندير لون ظل الجبال، اللون الازرق والاسود والبنفسجي. ولاحظوا الدرجه كندير الطلاء ديالي بفرشاة الانجلو عريضة شيئا ما، ولاحظوا دقة الفرشاة من الجوانب
كأنها مسطرة كتحدد لي اللون بدقة. نضيف اللون البنفسجي، لاحظوا التغيير ديال اللون. غنبدا نغير في اللون تدريجيا. ضفت اللون البنفسجي الآن على الطبقة الأولى من اللون، ونتم غادي ونغير في اللون، لأن لون الظل كما قلت دائما كيتفاعل مع ألوان الضوء، أو هو اللي كينتج لنا ألوان الضوء من بعد. لذلك تفاعلات ديال لون الضوء في الأخير ناتجة من تفاعلات لون الظل. بالتالي غادي نغير لون الظل تحت باش نغير لون الضوء الفوق. لاحظوا كيفاش بدلت اللون مرة أخرى. ضفت البنفسجي، الآن كنضيف الأسود والأزرق بخفة، ونحاول نقوي اللون الأسود على الجهة اليمنى 100%. وكيبان لكم كيفاش اللون مغير من الجهة اليسرى إلى الجهة اليمنى. بالتالي غادي نحاول ندير لون ظل وفراش للألوان مضبوط، وعنده القواعد الأساسية ديالو في احترام الألوان في التوزيع ديالها. نحاول نكمل ما تبقى من طلاء، وندير الخلفية ديال الجبل اللور كأنها خفيفة شيئا ما بإضافة البنفسجي والأزرق والأسود. لاحظوا الدرجة ديال اللون اللي في الخلفية، ونحاول في التلوين ما نفوتش الخطوط اللي أطرت وخططت في المنظر. الآن غندير اللون الأسود واللون الأخضر والبنفسجي والأحمر باش نلون الجبال لتحت اللي في السفح. لاحظوا هذه الجبال غتكون أو تلال فيها العشب وفيها المروج، ضروري غادي ندير فيها الألوان اللي كتنتمي للون الأخضر مع احترام الانعكاسات ديال الجبال اللي في الخلفية. لذلك درت اللون الأسود والبنفسجي والأحمر والأخضر. على امتداد هذا الخط غادي نمشي بنفس الطريقة. ضروري نغير الألوان شيئا ما، نحاول نضيف الأحمر على التركيبة نفسها، الأسود البنفسجي مرة، ولكن اللون الأسود راه قوي وهو اللي عنده النسبة الكبرى في هذه التركيبة، لذلك كيبان اللون الأسود. وهذا الأسود كما قلت راه لون الظل، دائما كيدخل اللون الأسود في ألوان الظل. نحاول ندعم اللون الأسود هنا على الجهة اليسرى، ودائما في الجوانب فقط. الجوانب الأخرى نخلي فيها اللون فاتح شيئا ما، لأنني غنوزع ألوان أخرى كنديرو من التحت، لأن الجهة كيكون فيها الظل وكتكون غامقة لتحت دائما في الصورة. لاحظوا التركيبة ديال الأبعاد. الآن غنجيب اللون البرتقالي اللي دمجت فيه ثلاثة الألوان، اللون الأحمر والأصفر، وضفت الأحمر مرة أخرى بقوة، وعطيت الأبيض باش تجي هاد التركيبة، يعني برتقالي بنكهة الأحمر وكنخففو بالأبيض. شوفوا الدرجة ديال اللون البرتقالي. غنبدا نوزع في الإضاءة والتفاصيل ديال الجبال على الجهة اليمنى في الأول بفرشاة الأنجولو، وكنحاول ندير جرات مسطحة، كنسطح الفرشاة. لاحظوا العملية ديال توزيع اللون هنا وكيفاش كنصنع الموتيف بالخطوط وبالعروق، وكنجيب الضربات متتالية ضربة حدا ضربة. ضروري كنخلي الضربات موزعة بهذا الشكل ومترابطة كأنها لسعات ديال الفرشاة باش تعطيني الموتيف ديال الجبال. كيف ما كتشوفوا هذه تضاريس وتفاصيل ديال الجبال معروفة بهذا الشكل. هذا اللون مجرد انعكاس في الجبال. يقدر تكون الأتربة والصخور بهذا اللون، يقدر يكون انعكاس ديال الصورة أحيانا، لأن اللون متغير في المناظر الطبيعية كلها. ولاحظوا كيفاش كنجر الجرات وكنخلي واحد الفراغات ما بين الضربة والضربة باش يبان الموتيف، لأنني لا درت لون واحد ما غاديش يبانوا تفاصيل ديال الجبال، يبان طلاء ديال اللون. وبالتالي غنحاول نغطي اللون الأول اللي درت، اللي هو اللي كنعتمد عليه في ألوان الضوء. كما أقول كنخلي دائما واحد النسبة ديال اللون الظل باينة، لأنها هي السر. الآن غادي نضيف اللون البنفسجي على البرتقالي. لاحظوا
كيفاش تغير اللون من الجهة اليسرى إلى الجهة اليمنى. نمشي للجهة اليمنى مرة أخرى بنفس اللون، غنضيف الأحمر والبنفسجي على نفس اللون وندير نفس التفاصيل على الجهة اليمنى، لأنها معرضة للإضاءة بالتالي غتعطيني ضوء. ولاحظوا كيفاش غيرت اللون بإضافة الأحمر على الخلفية ديال الجبل باش يبان اللون الأحمر. الآن غادي نخفف اللون البرتقالي بإضافة الأصفر والأبيض، ونبدأ ندير إضاءات بنفس الفرشاة، فرشاة الأنجلو المدورة. لاحظوا راها مدورة ورقيقة، وكنحاول نبدل الاتجاه ديالها في الضربات باش تعطيني دائما الموتيف، الخطوط المتتالية والمتراكمة على بعض البعض باش تعطيني واحد الرفلي رائع. لاحظوا كيفاش خففت اللون بإضافة الأبيض والأصفر على نفس الطبقة ديال اللون باش نعطي إضاءة، وندير عروق وخطوط غتبدا تبين ليا في الشكل ديال الجبال والتضاريس ديال الجبال من الفوق من التحت من سفح الجبال. والجهة التحت ما نمسهاش لأنها ظل غتبقى هي اللي مبينة ليا الرفلي ديال هاد الضربات. غنجيب الآن السكين المثلثة، اللون الأبيض والبنفسجي وشيء من الأزرق باش نوزع لون ديال ثلوج في السفح لتحت بجرات. لاحظوا الجرات ديال السكين، جرات رائعة كتعطيني الموتيف ديال الجبال والشكل ديال الجبال. وهذا اللون انسجم مع الجبال. لاحظوا كيفاش انسجم مع الألوان ديال الجبال، لأنه دائما من عائلة الألوان، فيه البنفسجي وشيء من الأزرق والأبيض. نحاول دائما بالسكين نوزع هذا اللون ضربات هنا وهناك بلسعات فقط. كيف كتشوفوا كنحط اللون ونجر بالسكين باش نحقق يعني موتيف ونحقق توازن لوني، ونديرو في الزوايا اللي كتعطيني الشكل ديال الجبال دائما بالسكين. الآن غنضيف اللون الأزرق ونضيف البنفسجي كذلك باش نبدا نغير في الألوان. هاد الانعكاس ديال اللون ديال الثلوج راه على كل زاوية يبان بلون، هنا يبان باللون الأبيض، هنا يبان باللون الأزرق، وهكذا على حساب الانعكاس، لأن هذه تضاريس فيها تداخلات لونية في الصورة. لاحظوا كيفاش كنجر الآن العروق باللون الأزرق. نحاول ندير خطوط وعروق غتبين لي انسيابات ثلجية في الجبال دائما بعروق رقيقة وبفرشاة الأنجلو المثلثة. لاحظوا كيفاش كنحاول الرابط ما بين اللون الأزرق والأبيض والبنفسجي في هذه المساحة. ندخل كذلك لسفح الجبل الأول بعروق رقيقة. لاحظوا عروق كنديرها رقيقة باش تبين انسيابية الثلوج لتحت. واللون الأزرق دائما وإلا لاحظتوا حتى اللون كيعطي واحد الانعكاس ديال المياه لتحت والفوق والسماء. لون السماء هو في الأصل لون أبيض لأنه لون ثلوج، ولكن في الصورة بان بهذا الانعكاس. الآن اللون الأبيض باش نبين الثلوج الآن اللي معطيها الإضاءة في شكلها الحقيقي. بفرشاة الأنجلو كندير العروق من الفوق ونحاول نجيب اللون الأبيض إلى اللون الأزرق باش يبان دائما كما قلت الانعكاس الضوئي في المنظر، وبالتالي نبدأ نحقق داك الترابط اللوني في المنظر ديال الثلوج، وتبان كل جهة درجة اللون فيها كيحقق ليا واحد القيمة لونية في المنظر. لاحظوا كيفاش كنجر اللون الأبيض بعروق كذلك، وهكذا نحاول نجيب الألوان شيئا فشيئا. الآن غنضيف اللون البنفسجي على الأبيض ونحاول نجيب اللون الأبيض واللون الأزرق دائما بضربات خفيفة،
وندير عروق رقيقة جدا، الفرش صغيرة كما أقول لأن المساحة صغيرة. غنضيف اللون الأبيض والأحمر وردي مع إضافة للون الأصفر خفيف. لاحظوا كيفاش كنعطي الإضاءة بهذه الدرجة. ونبدأ الآن في التلال لتحت. لاحظوا اللون ديالها ودرجة اللون كتبان كأنها خضراء، ولكن فيها اللون الأسود كما قلت والبنفسجي والأخضر والأحمر. الآن غندير طلاء خفيف باللون الأخضر. لاحظوا درجة اللون الأخضر. غنسيح اللون بضربات مسطحة. غنديرو هو الدرجة الأولى في ألوان الضوء، لأنني من بعد غادي نبني فوقه ألوان أخرى ونديرو في شكل موتيف وتضاريس باش نبين حتى الجمالية ديال التلال ونبين الشكل العام ديال التلال. وكنهيئ هذا اللون باش نصنع خلفية ديال اللون أخضر. كنسيح اللون بهذه الطريقة. لاحظوا نحاول نلعب بالفرشاة باش نسيح اللون في مساحات فقط، ونحافظ كما قلت على لون الظل. ما غاديش نعمم نفس الطبقة باش تبان راها تلال مخضرة وفيها الحشائش. الآن لون برتقالي وأبيض وأخضر وأصفر، برتقالي وأبيض وأخضر وأصفر. نبدأ ندير الآن في حشائش ومروج كتبان في التلال. لاحظوا كيفاش نساجم هذا اللون مع خلفية الجبال، لأن خلفية الجبال شبه برتقالية، لون ترابي لون رملي في الجبال عطالي انعكاس على التلال. بالتالي بانت هاد الحشائش والمروج بانت في شكل برتقالي. لاحظوا فرشاة الأنجولو الجميلة كيفاش غتعطيني الضربات ديال الحشائش وشكل الحشائش. كنحاول الرابط ما بين خطوط رقيقة غتبين لي الحشائش والمروج في التلال، ودائما بضربات خفيفة. نحاول نضرب ضربات من جهة فقط، ما نعممهاش، نخلي الخلفية ديال اللون الأخضر وحتى الخلفية الأولى ديال اللون اللي فيه السواد، وكيبان تنوع لوني. كتبان تلال حقيقية كما ترون. نمشي للجهة اليمنى نفس الطريقة، نحاول نوزع اللون بالفرشاة الأنجولو ونحاول نضيف ليه البرتقالي والأحمر والأصفر مرة أخرى باش يبان اللون غامق وحتى يتنوع اللون في هذه الجهة. هذه الجهة يقدر يكون فيها الانعكاس بقوة على الجبال، بالتالي غتبان هنا الحمرة واللون غامق شيئا ما رغم أنه لون ضوء. لاحظوا الاختلاف ما بين الجهة اليسرى والجهة اليمنى في الحشائش وفي النوع ديال المروج اللي كاينه. وإلا كنتوا أحبابي بقيتوا معايا حتى لهاد الدقائق، ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس. ولاحظوا الضربات المتنوعة اللي كتبين لي الجمال ديال المنظر. ثم غنضيف اللون الأبيض مرة أخرى على التركيبة ديال اللون البرتقالي باش نبدأ نعطي إضاءة من الفوق، ودائما بضربات خفيفة فقط، ما نعممش اللون باش تبان واحد الكتلة من الحشائش والمروج على التلال. الآن غنمشي للانعكاس. الآن غندير نفس لون الظل اللي درتو في المروج والجبال، غيكون انعكاس في المياه. وغنبدا على الجهة اليمنى. ولاحظوا طبقة اللون فيها اللون الأسود والأخضر والأحمر والبنفسجي، وكنحاول نديرها في الشكل ديالها لتحت، يعني نفس الشكل كنحاول كنديرو لتحت باش نحترم الأبعاد ونحترم نظام الانعكاس اللي كاين في المناظر الطبيعية. ضروري يبان كل شكل كاين الفوق يجي في المياه لتحت بالمقاييس ديالو، وضروري غنقيس بالعين ديالي فقط. ولاحظوا راني بدلت اللون وضفت اللون الأزرق والبنفسجي والأسود مع إضافة خفيفة للأبيض. ونبدأ الآن نطراسي في الجبال اللي غتبين الانعكاس ديالها في المياه لتحت. وهذا اللون الأول اللي خلفية
يعني لون عمق. من بعد غادي ندير تفاصيل ديال الالوان اخرى اللي درت في لون الضوء. ولاحظوا مني كندير الشكل ديال الجبال لتحت في المياه كنحاول ندير واحد الروفلي بضربات عموديه من الفوق لتحت باش يبان زيكزاك في المياه وتبان راها انعكاس في المياه فقط. ثم نمشي للجهه اليسرى وندير اللون الاخضر والاسود والاحمر والاصفر. لاحظوا وندير ليه المساحه ديالو لتحت في المياه باش تبان هاد التلال منعكسه ايضا في المياه. ثم لون بني باضافه البنفسجي وشيء من الاسود قليل والاحمر والبرتقالي غيعطيني انعكاس الوان الجبال في المياه. ندير اللون الاحمر مره اخرى مع الاسود غيعطيني واحد العمق ديال لون انعكاس في المياه ونضرب بجرات من الفوق لتحت. الان غنمشي للون الضوء في الانعكاس. اللون اللي كاين في الجبال الفوق نديرو بضربات عموديه من الفوق لتحت على الجهه اليمنى دائما، حيث ما كان اللون الفوق غنديرو لتحت. المساحه اللي فيها الظل غتبقى ظل والمساحه اللي فيها الضوء غتبقى ضوء تماما كيف ما كاين في الفوق، ولكن بشكل اخر لان المياه مني كتعكس عليها الصوره كتبان مضببه وعليها شيء من النتوءات كيف ما كتشوفوا تماما في عمليه الرسم. اللون برتقالي الان. ولاحظوا فرشاه الانجولو والدقه ديالها في التحديد ديال لون الضوء في الانعكاس. اللون البرتقالي غيرته هنا، ضفت ليه اللون الاصفر مع الاحمر والابيض، ضربات عموديه من الفوق لتحت، ثم كنحاول ندمجها مع المياه. نجيب الان اللون الازرق وشيء من البنفسجي خفيف مع الابيض ونديرو بجانب الوان الضوء، غيعطي بدوره انعكاس ديال الوان الثلوج اللي كاينه في الجبال. نحاول نضرب بضربات مسطحه. ثم اللون الاخضر على الجهه اليسرى غيعطيني كذلك بدوره الالوان الخضراء اللي كاينه في التلال. وما ندخلش في التفاصيل كثيره لان الصوره غتبين حقيقه الانعكاس فقط. ثم خطوط باللون الاصفر والابيض والازرق غندمج ما بين الالوان هنا لان حتى الصوره فيها انعكاسات، لذلك هذا الانعكاس الاخير غيبان بكاع الالوان اللي كاينين في الصوره. نجيب السكين وندير ضربات افقيه. شوفوا العمليه ديال توزيع الخطوط فيها اللون الابيض والازرق والاخضر، ونحاول ندير خطوط متوازيه غتبين لي الانعكاس ديال المياه في المنظر الطبيعي ديالي. وإلا لاحظتوا هاد الضربات الاخيره ترجمت لي المنظر بشكل كبير. وغنضيف اللون الابيض والاصفر لتحت بجرات من السكين غيعطيني كذلك الروفلي والانعكاس ديال الوان الضوء في السماء. لاحظوا جرات باللون الاصفر وشيء من الاخضر والابيض غيعطيني الانعكاس بدوره. لاحظوا جرات من الفوق لتحت بالسكين، ثم غندمجو بالاصبع ديالي غيبين لي الشكل ديال المنظر الطبيعي. بهذه الخطوات نكون نهيت منظر طبيعي رائع للجبال بافضل فكره. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من الاسرار والتقنيات ديال هذا الفيديو. ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك والبارطاج بين احبابكم واصدقائكم. الى ذلكم الحين استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.